هلال شهر محرم الحرام متى؟ اليوم عندنا لان ولد الساعة بال4:30 الصبح. هذا عن معلمي. والان احنا مو بمحرم، عند معلمي شعبان، اول من شعبان اليوم. المعلم مالته الشيطان صخام بيه معلم. خلينا نشوف المعلم مالته شو بيه. الشيخ احمد الوائلي هو ما صار مدير المعلم مالته شنو؟